هادشي ما عمري شفتو في حياتي. شي حاجة imaginaire، شي حاجة ماشي. تنتيقوا حنا في السحور. واش هادشي ضعط الراس، هادشي انا ضعط. Ça va les gars؟ بخير؟ حكمه؟ Ça va الحمد لله، مالك انت شو عيان؟ بغيت تنعس؟ شكون لعب بكم؟ شكون لعب في لعب مزيان الكره بكم؟ هو؟ مش خايف ياك؟ لا سيدي لا سيدي ما فيش خايف. تحكي عليكم. المهم qui est bon en maths؟ شكون يعرف يحسب مزيان؟ واو هشام. آه هشام تاعنا، تما هشام قروج، تعرفوا هشام قروج؟ في بركان تما انا. شو Je vais demander à tout le monde d'écrire des nombres à trois chiffres. On a quatre personnes, prenez pas trop de place, ما تشدوش البلاص بزاف. هكا خويا بصح دسو، t'écris un nombre à trois chiffres, pas trop gros, tu le caches. Voilà, ça fait avec tu caches دس راسك، tu caches un nombre à trois chiffres غير لتحت، خلو شوية البلاص. Ça fait بخير. انت يا خويا ثلاثة، hop. Ça fait خويا. وانت يا خويا اللور et la quatrième marque un nombre. Je te cache, voilà, راسك. On est d'accord اخويا كلشي vous avez tous écrit des nombres، كل واحد وكتب النمرة اللي بغا. كان ولا لا؟ صافي. وشكون يعرف يحسب دابا مزيان؟ شكون يعرف؟ هشام بلا la calculatrice. شي واحد عنده شي portable شي iPhone؟ لا. بارك الله فيك اخويا. Marqueur، شكرا. شي marqueur؟ Merci. Hop. شي تليفون. شكرا اخويا. درنا غير الحساب، حسبهم هاك هاد الشيء وهاك marqué. يلا on est d'accord، كل واحد وكتب النمرة اللي بغا. Il va faire la somme de tout ça كما قال الاخر. ايوا زرباز même avec calculatrice وحصل. شفت كيفاش؟ Ça fait total، قلنا ال total 3489. 3000 3489 ياك هذاك هو؟ ايه 3489. On est d'accord، كل واحد وكتب النمرة اللي بغا، وياك toi تكتب النمرة اللي بغيت انت، ولقينا هاد le chiffre. سبحان الله، بالاول عرفت هاد ال numéro، je savais que c'était ce numéro. Vous me croyez pas؟ شو انت بقى غير هنايا، غير بقى هيك دور هيك دور اخويا، بقى هيك انت يا خويا اجي غير هنايا. أربعة أنت يبقى غير هنايا. سبحان الله شوف 3487 9، اسمح 3480. بقاو أجي نشوفوا أنتم، أجي نشوفوا، أجي نشوفوا، بقى رايك أنتم. شوف 3400. بقى هيك انت يا خويا اجي غير هنايا. أربعة انت يبقى غير هنايا. سبحان الله شوف 3487 9، اسمح 3400. شوف 3400.